السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني المشاهدين، مرحبا بكم على قناة الساورة فار. حلقة اليوم مبنية على سؤال، وهو: هل الأسبرين مفيد للنباتات؟ الكثير من الناس تداولت معلومة حول استعمال الأسبرين للنباتات، وهذا اعتقاد خاطئ، فاستعمال الأسبرين قد يكون ساما على نباتاتك. كيف ذلك؟ لمعرفة الجواب ركزوا معي في الفيديو، سأشرح لكم كل شيء. أجريت بحوثات وتجارب من قبل علماء في مجال النباتات، وقد استعملوا مادة حمض الساليسيليك لوحدها، وهي مادة رئيسية في صناعة الأسبرين، ولم يستعملوا الأسبرين المصنعة في التجارب، لأن الأسبرين مكون من عدة مواد. تحتوي الأسبرين على عدة مواد أساسية، منها مركب الفينول، حمض الكبريتيك، هيدروكسيد الصوديوم، ثاني أكسيد الكربون، وحمض الساليسيليك، وهو المادة الرئيسية كما قلنا في صناعة الأسبرين. قام العلماء باستعمال حمض الساليسيليك برشه على النبات، وليس كما هو مروج له في الفيديوهات، حيث أنهم يقولون: قم بتذويب الأسبرين في الماء واسقي بها نباتاتك، وهذا ينتج عنه عواقب وخيمة. كما أن العملية أجريت في الليل لتفادي احتراق النبات، وأقيمت التجربة بمعدل 300 ملغ من حمض الساليسيليك مذابة في 11 لتر من الماء، وكانوا يقومون برش المحلول مرة كل 3 أسابيع، ولم يسقوا النبات بالمحلول. كما قلنا سابقا، للأسبرين تأثيرات سلبية على النبات، نذكر منها: أولا، الأسبرين يفتح مسامات أوراق النبات، ولهذا قام العلماء بالتجربة ليلا لكي لا يتأثر النبات. وثانيا، الأسبرين يتسبب في تسرب المواد الغذائية من الجذور، وهذا قد يفقد النبات طاقته وحيويته. والآن بعدما تحدثنا عن آثار الأسبرين على النباتات، سننتقل إلى فوائد حمض الساليسيليك على النبات. أولا، هذا الحمض يحفز بكتيريا الجذور على العمل بشكل أفضل، وبالتالي امتصاص أفضل للغذاء من التربة بفضل الجذور. ثانيا، يعمل هذا الحمض على إطلاق جهاز الدفاع ضد التوتر الفيزيائي للنبتة. وثالثا، يعتبر منظم مهم للنبات، حيث أنه يعمل على تنظيم نمو النبات بين المجموع الخضري والمجموع الجذري. إذن خلاصة الفيديو هي أن الأسبرين المصنعة قد تكون سامة على بعض النباتات، وأن العلماء استعملوا مادة حمض الساليسيليك الخام، ولم يستعملوا الأسبرين المصنعة في التجارب، ولذا قبل استعمال أي مادة كانت يجب التأكد منها بطريقة علمية أولا. وهذا كان موضوع حلقتنا لنهار اليوم، أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من الفيديو، وشكرا لكم على المشاهدة.